شوفوا كمان هاي. هيك هدول بطتين وهون شو؟ يي سمكة. سمكة. تعالوا بص هذا. شو هالبط عم بشرب مي. هذيك هي السمكة عم تطلع بتنط وبترجع. شوفنا السمكة. البطات شوفوا. بتعرفوا إن السمكة بتطلع. هلا ننقلكم سؤال وانتم تجاوبونا بالتعليقات. شو هو؟ لا هدوك سمك سمك. هلا شوفوا هيك. هيك واقفة هون على الحجرة. بتعرفوا ليش البطة ما بتزعل على البط؟ نفس السؤال اللي أنا قلته. لأن الريش هو يعني ما بتبل، هو مثل الشمع. ريشن عليه مادة شمعية ما بتخلي البط يتعبى مي. بطة بضل عند المي. شو؟ هدول هن البطات كده. البطة بركة على الحجرة يا. ايوه والله بركة. شفتوها؟ بركة على الحجرة ورجينا. هاي اسلامو شوفوا. واو بطة بركة على الحجر. بركة على الحجر عم تتشمس. السولة. الشبوط بنزل تحت المي. هون هون قدامي نزل تحت المي. طلع بالقلب المي. شلون بغوص تحت المي 3 ساعات؟ شوفوا هداك نط هلا. السمك اصلا عايشين بالمي، محسن بتنفسوا بالمي. ايه اما الشبوط. هاي السولة. سولة والبطات، والبطات وينهم؟ اما البطات بيروحوا لهنيك، اما القرش بيجي بياكل. لا ما في هون قرش. ايش وينه؟ هون ما هو كل هالشي غميق. غاصت غاصت البطة. شفنا هلا بطة غاصت، هلا شوفوها بس تطلع، استنوا خلينا نشوف وين بدها تطلع. شوفوا شوفوا شوفوا، لاحظتوا شلون المي عم بتعدي من فوقها وما عم تهي؟ هاي بطة. والله غاصت غاصت هلا تحت المي قدامي. بتغوص بتغوص. غاصت تحت المي مختفية وين؟ تطلع هلا بس مشان تتنفس. هذيك هي شوفوا. طلع الشبوط، شفتوه؟ وين الشبوط هلا ليكون؟ هاي بطة، هاي بطة بتنزل بتصيد سمك بتطلع. لا.